مالكم علاش وقفتوا؟ لا wait، واش هاد ال quartier هو اللي بغيتي تسكنينا فيه؟ ما لقيتي فين غير هنايا. علاش مالو هاد ال quartier؟ Of course ما عجبنيش، impossible نعيش هنا. هو راه بصح بنتي، ويلي شوفي فين كنا وفين ولينا. ماما انت قلتيها بفمك، فين كنا وما بقيناش. نساو عليا داكشي ديال الفيلا، هاد الساعة هادشي اللي عطا الله. انا راه ما كنهضرش على الفيلا، mais au moins un quartier زوين. ويلي طالوني كله تهرس هنا في هذا ال quartier، وعاد زيد حتى الشنطة روايدها راه ما بقاش كاع تبغي تزيد. واش باغا تشوهيني مع صحاباتي؟ T'as raison ماما، على الاقل un appartement زوين في un beau quartier، ماشي بحال هذا. Appartement زوين في un beau quartier، عندكم فلوسو؟ شوفوا حنا راه ما بقاو عندنا فلوس، نص نتكافاو غير مع المصروف. ليلى حنا هادشي عارفينه، ولكن اي بلاصة من غير هادي. انا بعدا نقولها لكم، no way نعيش هنا. ياك لاله، زيدي ورينا اختي هاد البلاصة نمشيو كاملين. ما عرفتش انا، I don't know، maybe a hotel. لوطيل اختي عندك فلوسو؟ شوفوا انا بنتولي باقي ما فاهمينش هادشي اللي حنا فيه. هاد الساعة ما عندنا فين نمشيو، هنا فين غنجلسوا في هاد الدار هنا، حيت ما عندناش شي حاجة اخرى. دابا نتوما باقي ما شفتوش الدار وكتهضروا عليها، وزيدوا غير شوفوها. راكم واقفين هنايا. الله معايا، مرحبا بكم. الله ينعاونك. شكرا غالي. يلا يلا. اجي وليدي، هادو شكون هما؟ جيران جداد هادو. جيران جداد، وفين غيسكنوا؟ باش الغالي كيتجيب وقيلا هذا جايين نكريو عند إيزا. هاد إيزا هكاك نحق للسي الغالي داير في الجهد جهدين وجار الباليزه ومحن. سيمون اجي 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 اجي، طير شوف لي هذا ال dossier كي داير، يلا عتقني. ايوا انا وصيتك. الحال من الله، شكون هما هاد الجيران الجداد اللي كراو عند ديزا؟ والله اعلم، كنتي زعما غادا تزق ليهم دوزيهم واحد بواحد. ايوا شنو؟ انا ما نعرفش الجيران الجداد شكون هما. هاويلي نتوما راه ما عندكم شهره، اسمح ليا. دابا كل واحد سد عليه بابو، تلاقى معاه في الدروج ما تعرفوا ساكن ولا شفار. ولكن الوالد مشات الجوره مع ماليها. ولكن الوالدة الناس راه باقي ما سخنوش بوالزهم. او شديتيهم ديتي تا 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 l'enquête. شوف انا راه ما كيتعجبنيش داك النفاخات، ما شتيهمش كي دايرين، دايرين هكا هازين نيوفهم السما. هادي اللي ما عجبتنيش، وهذاك الغالي غادي وكيتفينطز وجرى ديك البوليزه. لا لا ما عزيزاش عليا النفاخه وما عزيزاش عليا الحقره. هادي عندك فيها الحق. نتوما مالكم على هاد الهضرة؟ بركة من التبركيك وخليو الناس يعيشوا. وشنو زعما انا ما نعرفش شكون شتي بيلا؟ باز لكم والله حتى باز. صافي يا ماما نساي دوك الناس وعيشي حياتك. لا لا دوك باينين كانوا لاباس عليهم وما راضيينش بهاد الحومه، جاو سكنوا هنايا باينين. لا هادي محال محال. السلام عليكم اختي فوزيه. عليك السلام. لاباس؟ كي دايرة السيمو؟ الله يحفظك اختي نجم. الحمد لله. فاتحة لاباس؟ لاباس وانتي؟ الله ينجحك اختي. 10 الخبزات. ها؟ 10 الخبزات. ويلي يا نجمه نحلي الشيطان، ياك نتوما موافين تاخذوا 4. ويلي ياك ما عندكم البراني في الدار. ناري فوزيه انت يا اختي راه ما كتهنيتي كتعرفي الحاجة. واختي قولي لي ربي لما نقول شكون عندكم الناس اللي جاو عندكم؟ شوفي انا ما عارفاش بزاف، اللي عارفه انهم هما كانوا لاباس عليهم وداروا faillite وجاو بركوا في الدار ديال خويا غالي، وعطيني الخبز راه غنتعطل. ها هو 10 10 10. غنشد لك. ها انت، ها واحد، ها جوج، ها 3، زيد اختي، ها 4، ها 5، ها 6، ها 7، ها 8، ها 9، ها 10. ها انت يا سير خوتي. ها شوف، ها ولا طيبتو شي حاجة قولي لي اش طيبتو الله يرضى عليك. ويلي فوزيه باغا تعرفي حتى الطياب. ايوا نعرفكم اش درتو للضياف. شدي شدي تخلصي، شدي بالتلفه ما بغيتيش تخلصي. لا نتخلص ويلي واخا نتبعك حتى للدار. ايه وعاد راه باقي عندك شي كريدي. ها ها الفلوس شحال باقا تسال؟ 10 دراهم، 10 الخبزات عندهم. لا شحال باقي كنتسالها. تا وليدي 800 ريال والله ما دخلتها هادي. ها حط. هذه هي الدار. هادي هي الدار الزوينة اللي هضرتي عليها. دابا مني شفتها عاد تاكدت. ماما انا راه ما غاديش نبقى في هاد الدار. هادي لاله هي الدار وهنا فين غنسكنوا. اختي ليلى انا ما تشكيتش في الاول بزاف، ولكن راه بصح راه صغيرة، ما كاينش ما احسن. لا عطا الله ما احسن، كاين فيلات، كاين الديور الكبار. بغيتكم غتضربوا لي على جيوبكم الا كانوا عندكم شي فلوس، ويلا انا معاكم. عرفتي انا غير كنفكر في الفيلا اللي كنا عايشين فيها قلبي كيتزير عليا. ماما راه قلت لك قبيلة صافي نسى عليك هذيك الفيلا، هذا هو الواقع ديالنا دابا، هادشي اللي غنتعايشوا معاه. كامل ولدي ما عندك شي صاحبك عنده شي فيلا ولا دوبلكس يعتقنا بها؟ je suis désolé ماما، كاع اللي سولتهم حتى حاجة ما disponible. تمام، حتى انا ما عندي لمن نعيط لصحاباتي تشفاو فيا، بركة الفضيحة اللي تفضحنا. ليلى شفتي علاش ما خليتيناش عند ساره بشوية علينا حتى نقلبوا؟ علاش؟ ساره دارت معنا مزيان، ما خصناش نتقلوا عليها، وعاد انا ما كيعجبني نتجمل عليا حد، وما كنبغيش نبقى عند البراني من الفوق. Really? دابا ساره اللي صاحبتك براني، وهذاك السي غالي اللي انا ما كنعرفوش ماشي براني وخصنا نحسبوه منا دابا، c'est ça؟ دينا شنو؟ كامل هضر مع اختك، انا نبقى عندي ما ندير بالفشوش الخاويه. دينا ويلي مازال ما سخناش بلاصتنا بديتي بالصداعات. صافي انا ساكته. يلا فين غادي نجلس دابا؟ علاش كتشوفوا فيا؟ شنو ما عنديش بيتي في الدار؟ لا غندير لك انا suite ديالك بوحدك يا دينا، حشومه هاد الهضرة. انت كتباني لي بحال ما فاهماش هادشي اللي حنا فيه، وانتم كاملين زايدينها بالهضره بحال انا عندي فين نديكم وانا جايباكم لهنا. عندكم شي حل واحد اخر ديروه. OK ماما عافاك عيطي لبابي. عيطي للبابي لالا باش هكا يلقى لينا شي حل. الحل غادي نلقاوه حنا. ماما علاش؟ الا ما عاوناش دابا امتى غادي يعاونوش؟ بغيتي تبقاي في هاد البلاصة؟ دينا ما تعاوديش تجبدي ليا باك سيدك، صافي هاد الهضرة هضرنا فيها صافي.